هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هذا الفيديو برعاية موقع 1xBet. هذا الموقع تقدر من خلاله تشاهد مباريات، تقدر من خلاله تلعب العاب، ومع الكود الترويج اللي راح اخلي لكم اياه بالوصف تقدرون من خلاله تربحون 100 يورو او اكثر باليوم. يلا خل نروح نشوف الفيديو. السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم وين اني؟ اليوم ببغداد. وين رايحين؟ السجاد قاسم. راح نسوي بيه مقلب الا اشرد. راح المقلب مالتنا طلبه مقلب، يطلب هو سوى بيه مقلب وراح ارجع له اياه هسه. هسه ذاك بيه سجاد قاسم وراح له. يلا امشي. وعلى اليوم ابو سجاد، اليوم اموتك. سوى بيه مقلب وتطردني، تطردني من 5 ساعة من 5. هذا بابهم. يلا دقيقة دقيقة. انت متحضر له؟ مثل ما قلت. سجاد يدري بينا، سجاد يدري بينا، احنا راح متفقين على ابوه. قطار ما تدون قطار؟ اي حبيبي. اي عمري. حبيبي الله يساعدك. هلا بابا علي الغالي. هلا السلام عليكم. ولو زعلان عليكم. شو اخبارك؟ الله يحفظك. ولو زعلان عليك انا. لا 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 السجاد. انا ما يطلع مني مرضى. السلام عليكم. الجودي. يطلع مني راضي. شلونك حبيبي؟ على الخير وعلى البركة. بعد قلبك شلونك؟ السلام عليكم. الله يسلمك. شلونك بعد؟ شلونك؟ البركة. الله يحفظك. شلونك انت؟ شلونكم؟ شو اخبارك؟ الله بخير. الله بخير والعافية. مي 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 تعبانين البين، مي مي. على الطريق كله ازدحامات. يلا. رايح سجاد. شلونكم؟ شلونك قلبي؟ شلونك يا يوسف حبيبي؟ الحمد لله امين. وين العبا؟ والله ما جايب. وين الصغيرونين؟ والله ما جبنا، تتعب يا معود. لا جايبينها ملوكه. لا غير مرة. طققتي ولا لا؟ شلونكم؟ شلونكم؟ انتم هيك. شلونك ابو علي؟ الحمد لله على والله زعلان عليك السجاد. صدق والله زعلان عليك. راضي. عليك سجاد وراضي. زعلان عليك. لا لا الدنيا كلها تزعل ولا انت. والله والديك. كلها تزعل ولا انت. انت غالي. شلونك عمي؟ والله الحمد لله، شلونك؟ شو اخبارك؟ صحتك احوالك؟ الله يحفظك. من ذيك الروحه بعد ما جيت. والله بعد ابوي يدري. يا روحه معود انت مسوي روحه جاي عاتبك انا هسه. والله جيتك من طويل رجلي هنا انا. خالد والله العظيم. خلصان. شلون بالله تسوون هيك بابني؟ هاي المقلب هذا. شلون تسوون تطرد ابني الساعة 5 لا ريوق؟ الله عليك. لا لا والله زعلان سجاد. هذا شوية مقلب تسديد. ما يخالف. اقول لك انا علاوي عين غطا وعين براسي. ما يخالف ما يخالف، بس مو لهالدرجة يعني تطرده من بيتنا من بيتك ولا ريوق الساعة 5. اقول لك هذا بيتك ما ننطرد ولا انت. حتى الوادم كانت وجوهنا والله. لا لا والله العظيم. شلون يطردون ابنك وشلون نسوي هيك وشلون زعلان هذا حبيبي الغالي. حبيبي حسين ولا هاي؟ لا ابيها راضيت يهملك. لا لا ما لا والله. لا حبيبك انا اروح. يلا قوم. وين تروح؟ يلا قوم. لا لا بعد انا جيت عاد بعد. لا تخلونا هسه سجادك هسه. لا لا عادي. لا من ورا الموبايل مالي ويا ويسوي لنا مشكلة. سجاد وانت تعرف هاي انت تعرف هاي السوالف كلها هاي مال العالم. والله كلها وجه والله العظيم. هي عادي مخالف. لا وعلى رحم الله والديك. يلا ما خسرنا. لا رايحين والله. لا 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 والله رايحين. والله ما تطلع. حلفت. لا وعلى النعمة هاي ما تطلع. اقول لك لا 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 لا. انا بس جيت احاسبك. انا راح اطلع والله. وعلى هاي حكايتين اقول لك هاي حكايتين حاجتك انا وهي. شنو؟ وزي ما لا والله العالم قدام العالم. انا هسه فصلك. اكلت وجهي. هسه فصلك والله هسه قدام النهاية. يلا بروح العالم اعتذر. روح عمي. رجاء لا روح عمي. والله ما تطلع. ما تطلع. وعلي والعباس من وراك سجاد. لا لا من ورا شغلاتك ما تطلع. اي دوخر انت ما وخر عمي خلي وروح ابوي بس تطلعون صح. حبيبي هاي من ويا خفاجه النوبة. لا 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 سجاد سجاد مقلب مقلب حتى اسوي فيها مقلب زين بعد. سوى فيها مقلب فيها. والله. اتوقع هو هذا تطردني الصبيح. انا متفق ويا سجاد، انا متفق ويا سجاد، متفق ويا سجاد والله. لا هسه انت تطلبه مقلب ابو سجاد من تجي. سهلة نروح له. ابو سجاد العلم على راسه والله ذهب، والله العظيم انسان راقي ومرتب ومثقف وخلوق وخاي بوسه. وفصلتك وقلت لك ما تطلع مني وسويت. ذهب ذهب ابو سجاد والله. يلا هاي رجع المقلب، وهسه لهنا خلص المقلب. حبايب قلبي اريدكم تفولون المقطع لايكات، ايش قد تتوقع يوصل لايكات؟ تقدرون يوصلونه 70,000؟ 150,000. اي يوصلوه ويزود. اول مرة اطلب من قناة علي ما عليكم شعر وهاي، خلينا نعبر الفيديو 100,000 like. تمام؟ يلا نقدر مو؟ نقدر. عمو؟ هاي يقدرون. يلا مع السلامة. bye bye.